برج الحوت وشو حامل الفلك أخبار وأسرار ضمن عام 2020 رح نظهرها من خلال توقعات تفصيلية دقيقة لعالم الفلك آرام. رح نظهر بالبداية شو أهم الأحداث الفلكية العامة اللي رح تظهرها حركة الكواكب الرئيسية، وننتقل لنظهر توقعات دقيقة بحسب يوم الميلاد لجميع مواليد البرج. أيضًا بختام التوقعات رح نظهر أهم الأوقات الإيجابية والسلبية بالعام الجديد بالجوانب العاطفية والمادية. رح نبدأ بأهم حدث فلكي ضمن العام الجديد، اجتماع الكواكب الرئيسية واقترانها في برج الجدي طوال أشهر العام. رح يظهر كوكب المشتري وزحل وبلوتو تأثير مباشر مرتبط بالبيت ال11. المشتري رح يمنح طاقة إيجابية وجرعة عالية من التفاؤل والقدرة على النهوض من أعباء وتقلبات العام الماضي، بشكل خاص المادية. تحسن إيجابي بالأنشطة الاجتماعية والعلاقة مع الأصدقاء، توسع بدائرة المعارف المقربة من القلب، وفرص قوية للتواجد ضمن أنشطة ترفيهية تتطلب مشاركة، عضوية نادي أو جمعية، أو التعامل مع مؤسسات المجتمع المدني بأنشطة إنسانية أو لعمل مهني. ترقية هامة بالعمل الوظيفي لمن يعمل بمؤسسات حكومية أو تابع عمل سياسي. كوكب زحل في برج الجدي وأول درجات برج الدلو، بحركة تقدم وتراجع طوال أشهر العام، لكن تركيزه الأكبر في برج الجدي بمعظم أشهر العام. بيحمل مسؤوليات جديدة مطلوب تحملها اتجاه علاقة عاطفية أو مسؤوليات مرتبطة بأحد الأبناء. بيظهر بعض الضغوطات المادية والصعوبات بالوصول إلى الغايات المشتركة ضمن العلاقة القائمة. تحديات ممكن تظهر لطبيعة علاقة صداقة قائمة أو التواجد بأنشطة مهنية تتطلب تشارك وتعاون. وجود المشتري رح يظهر أثر سلبي أقل من العام الماضي، لكن خلال الشهر الرابع وأكتوبر ونوفمبر رح يواجه مواليد آخر عشرية تقلبات هامة لطبيعة العلاقات الاجتماعية القائمة. كوكب بلوتو عم يظهر تعصب ونزعة للسيطرة والقيادة وفرض السيطرة على المحيط بالآراء الفكرية وأسلوب التعامل العاطفي مع الشريك. أيضًا وجود كوكب بلوتو رح يعبر عن إنهاء علاقات قائمة سببت متاعب على المدى الطويل من السنوات الماضية، وبدء بناء أسس وقواعد للتعامل مع المحيط الاجتماعي القريب من القلب. كوكب الروحانيات والإلهام والخيال نبتون عم يظهر تأثيره طوال أشهر العام في برج الحوت، بيمنح طاقة فنية وروحية عالية وسهولة بملامسة مشاعر وأحاسيس الآخرين. خيال خصب وقوة حدس ملحوظة وقدرة على التنبؤ بمستقبل الأحداث القادمة أو مشاعر وأحاسيس الغير خلال التعاملات اليومية. اتصالات نبتون المدعومة من المشتري خلال العام الجديد رح تظهر قدرة على تحقيق أمنيات وطموحات وأحلام طال انتظارها. تحقيق أمنية عاطفية، لقاء أحباء بعد صعوبات ومتاعب، أو ممكن يظهر حدث هام بالجانب المرتبط بالأبناء. تطور إيجابي هام بالأنشطة المهنية الإبداعية اللي بتتطلب مواهب فطرية فنية والعمل ضمن فريق. تركيز نبتون ضمن أشهر العام رح يظهر بالشكل الأكبر على مواليد ثاني عشرية من البرج. كوكب التحولات والتقلبات الغير متوقعة أورانوس طوال أشهر العام في برج الثور، بيت الفكر والتواصل، عم يظهر شحنة عالية من الأفكار المبتكرة الغير تقليدية البعيدة عن ما هو متداول ضمن المجتمع. تحولات هامة بالأنشطة الدراسية والدورات التدريبية. تطورات هامة بالأوضاع المهنية المرتبطة بالتعليم ونقل المعارف والأفكار، أو التواجد بشكل مفاجئ ضمن أنشطة مهنية تتطلب سفر وانتقالات قصيرة وتواصل والعمل ضمن فريق. تحولات هامة عم تظهر بأوضاع أحد الإخوة وطبيعة استقرار العلاقات وانسجامها مع المحيط القريب. ممكن يظهر تقارب وتباعد بحسب اتصالات أورانوس ضمن أشهر العام. أيضًا تغييرات عم تظهر على صعيد الجانب المرتبط بالممتلكات المادية،
شراء أجهزة إلكترونية أو أجهزة نقل تقلبات وانشغال أكبر ضمن أشهر العام بهالجوانب. تركيز أورانوس رح يظهر بالشكل الأكبر على مواليد أول عشرية لنهاية عام 2020. رح ننتقل هلأ أصدقائي لتوقعات دقيقة تفصيلية بحسب يوم الميلاد، شو أهم حدث رح يظهر ضمن العام الجديد، ونبدأ مع مواليد 19 و20 فبراير. عام 2020 رح يسلط الأفكار والمشاعر لتحقيق الرغبات المشتركة مع الأحباء ضمن العلاقة، واهتمام أكبر بالمسائل المرتبطة بالأحباء، تفاصيل العلاقة، وزيادة المصاريف المالية المرتبطة بأنشطة ترفيهية، نشاط أكبر بين الأصدقاء، وحماس واندفاع لتحقيق الأهداف اللي بتتطلب مجهود، عمل جماعي أو تعاون. تحولات هامة على الصعيد الفكري، والقدرة على إيجاد حلول مبتكرة للمشاكل اللي ممكن تواجه خلال ممارسة الأنشطة اليومية الاعتيادية. تحولات هامة بطبيعة العمل الوظيفي، ممكن بدء نشاطات مهنية لها علاقة بوسائل التواصل أو أنشطة تعليمية. فرصة للحصول على ترقية مهنية لمن يعمل بالأنشطة التعليمية أو الأعمال المرتبطة بنقل المعارف والهوايات والأفكار. ممكن عودة لمزاولة عمل بعد انقطاع طويل الأمد لتدعيم مصادر الدخل المالية. فرصة للحصول على منصب ضمن مؤسسة حكومية أو ترقية مهنية لمن يعمل بالأنشطة السياسية. تحول هام بأوضاع أحد الأخوة بجانب مادي، أو فرصة سفر مفاجئة وسريعة إيجابية الأثر. مواليد 21 و 22 فبراير بيظهر العام الجديد رغبة بالابتعاد عن الأضواء بسبب ظروف وأنشطة غير ظاهرة للعلن. ممكن التواجد ضمن أعمال بمؤسسات بعيدة عن المكان المسكون، أو الانشغال بأوضاع صحية. بينصح الفلك مواليد 21 بشكل خاص الحذر من الانجرار لعادات صحية سلبية بسبب تقلبات بأوضاع العمل أو صعوبات بتحقيق رغبات مادية. فرص ضمن العام الجديد للعودة للأنشطة الترفيهية مع أصدقاء مقربين، أو الانشغال بأنشطة فكرية تتطلب مشاركة وتعاون مع المحيط القريب. أوضاع الإخوة والمحيط القريب من السكن عم تظهر تقلبات مستمرة خلال العام الجديد. ممكن انتقالات وسفريات قصيرة مفاجئة، أو القيام بأنشطة تعليمية واتباع دورات بغرض تدعيم المهارات اللغوية. فرصة لمواليد 21 فبراير للتواجد ضمن نشاط عاطفي غير معلن أو الاستفادة المادية من أنشطة مهنية غامضة. عام إيجابي للاستفادة المادية من الأفكار والعمل بالأنشطة المهنية اليدوية المرتبطة بإظهار الجمال والفن. مواليد 23 24 25 فبراير عام 2020 رح يحمل تحولات هامة استثنائية على الصعيد الشخصي وطريقة التعبير عن الذات والأفكار. تغيرات رح تظهر بالشكل الخارجي وأسلوب التعبير عن الذات خلال طرح نقاشات وأفكار. انفتاح لأفكار جديدة ممكن كان يتم رفضها وعدم تقبلها، أو خوض تجارب جديدة بأنشطة فكرية دراسية. ممكن بعض التقلبات بالآراء والمشاعر تظهر بشهر فبراير خلال فترة تراجع عطارد. بينصح الفلك الحذر من القيام بتحولات هامة مرتبطة بالشراكات العاطفية أو المالية، أو توقيع عقود وأوراق هامة تتطلب استمرارية أو ثبات. تقلبات بأوضاع الإخوة وتدعيم الروابط العائلية من خلال توسع بفرص اللقاءات والتواصل والقيام بأنشطة ترفيهية مشتركة. الأوضاع المالية بتظهر تقلبات وعدم استقرار. الفلك بينصح بتجنب الإسراف المالي ضمن هذا العام. ممكن بعض المبالغة بتقدير الإيرادات المالية من أنشطة مهنية مشتركة أو التعاملات المادية مع الأصدقاء. تحولات هامة إيجابية لمواليد 23 فبراير مرتبطة بأنشطة عمل مع أصدقاء أو ضمن أنشطة مهنية تتطلب تفاعل وتعاون، أو لمن يعمل ضمن مؤسسات عمل حكومية أو سياسية. ممكن ترقيات مهنية غير متوقعة. مواليد 26 و 27 فبراير
عام 2020 رح يحمل تأثير هام بالأوضاع المالية وطرق كسب المال. ممكن تظهر تغيرات بمصادر الدخل نتيجة تقلب بالأنشطة المهنية وعدم استقرار وظيفي. بينصح الفلك ضمن العام الجديد تنظيم النفقات والحذر من التهور وراء المشاريع والعروض اللي ممكن تظهر خسائر بسبب عدم دراسة دقيقة أو التهور والاندفاع. عام 2020 غير إيجابي للمراهنة على الحظوظ بهالجانب، بحاجة أكبر لبذل جهد حقيقي ومستمر بشكل خاص ضمن الشهر الثامن والعاشر من العام الجديد. الجانب العاطفي بيظهر بعض التقلبات، ممكن بسبب ضغوطات مادية أو بسبب توسع الرغبات المشتركة المرتبطة بالأحباء أو أحد الأبناء. بينصح الفلك عدم التهور والاندفاع وراء علاقات عابرة ممكن تسبب الأذى وتحول غير متوقع بعلاقة شراكة قائمة. فرص إيجابية ضمن الشهر الثالث للقيام بسفر قصير بغرض التنزه أو الاستفادة بنشاط دراسي أو دورة تدريبية. مواليد 28 29 فبراير و1 مارس. عام 2020 رح يظهر تحولات هامة إيجابية الأثر على صعيد الأنشطة الفكرية اللي بتتطلب مهارات تواصل وشرح أفكار ومهارات لغوية، طاقة فكرية عالية وقدرة على التنبؤ والابتكار وإظهار طابع تعليمي خلال شرح وجهات النظر للآخرين. عام إيجابي لتحقيق نجاحات بالأنشطة المهنية المرتبطة بالتعليم ونقل المعارف والعلوم. تحولات هامة على الصعيد المهني المرتبط بالأعمال اللي بتتطلب تعاون ومشاركة للإنجاز. ممكن الانضمام لجروب عمل ضمن مؤسسات تواصل أو نقل. حظوظ إيجابية لأحد الإخوة، ممكن شهرة مالية أو علمية. علاقة إيجابية مع المحيط القريب وفرص للقيام برحلات قصيرة للقاء أصدقاء مقربين أو استعادة علاقات صداقة من الماضي. الفرصة متاحة للأنشطة الترفيهية المشتركة بشكل خاص الشهر الثالث والخامس من هذا العام. الجانب المالي بيشهد ضغوطات وعدم القدرة على ضبط المصاريف المرتبطة بتحقيق رغبات مشتركة مع الأحباء أو المرتبطة بأحد الأبناء. تحسن إيجابي بالأوضاع الصحية والمادية المرتبطة بالأم، وممكن سفر للأم أو سفر قصير للقاء عائلي مرتبط بهالجانب. مواليد 2 و 3 مارس. عام 2020 بيظهر تحولات هامة على الصعيد العائلي المرتبط بالأهل الأب والأم. طبيعة العلاقة داخل السكن أو بيسلط اهتمام أكبر للأنشطة المادية العقارية والأعمال المهنية اللي بيتم القيام فيها داخل مكان السكن. بعض التقلبات لمواليد 2 مارس بمكان السكن أو صعوبة بالحصول على استقرار نفسي لأسباب عائلية أو ضغوطات لها علاقة بالجانب العاطفي والعلاقة مع الشريك. ممكن تظهر خلافات ضمن العلاقة لأسباب عائلية بشكل خاص الشهر الرابع والعاشر من العام الجديد. مواليد 3 مارس حظوظ إيجابية وتوسع بالأنشطة الترفيهية اللي ممكن يتم القيام فيها داخل السكن أو الاحتفال بمولود جديد ضمن العائلة. أيضاً حظوظ إيجابية لمواليد 3 مارس لتحقيق استفادة مالية من أعمال بيتم القيام فيها داخل السكن أو الاستفادة من الممتلكات العقارية. إنفاق مالي أكبر ضمن أشهر العام الجديد مرتبط بتوسع بالمنزل أو إضافة طابع جمالي على مكان السكن. فرصة إيجابية لمواليد 3 مارس للارتباط وإعلان علاقة عاطفية. مواليد 4 و5 مارس. عام 2020 رح يحمل الفرصة الإيجابية المناسبة للتعبير عن الذوق والتألق الفكري والعاطفي. فرصة إيجابية لبدء علاقة عاطفية جديدة ممكن تظهر بين 22 و 30 مارس. عام إيجابي لتدعيم الروابط العاطفية مع الأحباء وتحقيق الاستقرار ضمن العلاقة القائمة. الحظوظ داعمة لتحولات هامة مرتبطة بالأبناء، الاحتفال بمولود جديد، أو فرصة إيجابية للسيدات للدخول بالحمل.
الجانب المالي المتعلق بالممتلكات بيظهر تغيرات، ممكن بيع أو شراء أو توسع بمصادر الدخل الثابتة. عام حظوظ إيجابي لمن يعمل بالأنشطة الترفيهية أو طبيعة العمل تتطلب هواية وموهبة فردية كالغناء والتمثيل. العلاقة مع الإخوة والمحيط القريب تظهر انسجام إيجابي وتقارب بالأفكار، ممكن مساعدة مادية من أحد الإخوة. بعض التقلبات ممكن تظهر لمواليد 5 مارس بطبيعة العلاقة مع الأصدقاء، ممكن بعض المواجهات والخلافات أو الانقطاع بالتواصل والابتعاد عن الأنشطة اللي بتتطلب تعاون ومشاركة. مواليد 6 و7 و8 مارس، عام 2020 بيحمل تحولات هامة على الصعيد المهني والمسؤوليات المطلوب تحملها اتجاه الغير، ممكن رعاية واهتمام بالشريك العاطفي وإظهار طابع متسامح وميال لتقديم الخدمات وتجنب المواجهات والشجارات. الجانب الصحي بيظهر بعض التقلبات، ممكن زيارة طبيب أو اتباع حمية غذائية. بشكل خاص مواليد 6 مارس ممكن انشغال بوضع صحي شخصي أو بيتعلق بأحد الإخوة والأشخاص المقربين من القلب. بينصح الفلك اللي عم بيعاني بوقت سابق من أعراض مرتبطة بالقلب بمنطقة الغدد، بينصح الفلك الحذر من إجهاد الجسم بعادات صحية سلبية بشكل خاص ضمن الشهر الثامن. حظوظ داعمة لمواليد هذه الفترة طوال أشهر العام من أحد الأصدقاء المقربين، ممكن تلقي دعم مادي أو معنوي أو توسع إيجابي بدائرة المعارف القريبة. حظوظ إيجابية لإتمام أوراق حكومية أو العمل ضمن أنشطة بتتطلب مشاركة وتعاون. تحولات إيجابية لمواليد 8 مارس بالوضع الوظيفي، ممكن العمل ضمن مؤسسات لها علاقة بالنقل أو التواصل أو لها طابع خدمي. فرصة للارتباط العاطفي أو زواج أو تحولات هامة بأوضاع الشريك المهنية لمواليد 8 مارس. مواليد 9 و10 مارس، تحولات هامة على صعيد الشراكات العاطفية والمادية وطبيعة العلاقات اللي بتتطلب تعاون وتشارك. الشعور بالأمان والاستقرار رح يتولد من خلال وجود شريك قوي بيشارك مسؤولية الحياة المادية أو العاطفية. بعض التقلبات ممكن تظهر بطبيعة العلاقة القائمة مع الأحباء. لمواليد 9 مارس ممكن علاقة جديدة تظهر أو إنهاء علاقة من الماضي. عام حظوظ إيجابي لمواليد 10 مارس لتحقيق الرغبات العاطفية المشتركة مع الأحباء، ممكن الاحتفال بمولود جديد ضمن العائلة أو القيام برحلات قصيرة ولقاء أشخاص مقربين من القلب، أصدقاء أو شريك عاطفي. حظوظ داعمة أيضا لمواليد 10 مارس لتحولات هامة بالأعمال الحكومية أو ضمن مؤسسات لها طابع سياسي، ممكن ترقيات تظهر. توسع بالممتلكات المتعلقة بوسائل نقل أو أجهزة تواصل. فرصة لمواليد 10 مارس للاستفادة من ميراث مالي أو تلقي هدايا ثمينة من شريك عاطفي. تحولات إيجابية هامة بأوضاع الشريك المالية. مواليد 11 و 12 مارس، عام 2020 رح يظهر ابتعاد عن الأضواء نتيجة ظروف وتقلبات لأسباب عاطفية أو لها علاقة بعدم استقرار بمصادر الدخل المادية. بعض الصعوبات ممكن تظهر بضبط المصاريف المادية المتعلقة بالشريك العاطفي أو تحقيق رغبات غامضة غير معلنة ضمن المحيط القريب. انجذاب أكبر ضمن أشهر العام للتواجد ضمن أنشطة عاطفية غامضة بشكل خاص ضمن شهر أكتوبر. تظهر بعض العروض المغرية بهالجانب، لكن الفلك بينصح بشكل خاص الأشخاص المتزوجين الحذر من تهورات بهالجانب، ممكن التعرض لتشوه سمعة أو انقلاب سلبي بأوضاع الشراكة القائمة. أيضًا بالجانب المالي بينصح الفلك الحذر من التهور بالأنشطة المالية اللي بتتطلب شراكة وتعاون أو الدخول مع مؤسسات حكومية لها علاقة بالضرائب. بمواجهات الحظوظ ما رح تساهم بهالجوانب، الأفضل تأجيل المشاريع والخطوات الهامة بشكل خاص
آخر 3 أشهر من العام. تحولات هامة لمواليد 12 مارس على الصعيد المهني، ممكن ترقيات بالعمل أو بدء نشاط مهني جديد بيتطلب مهارات فكرية ودقة بالعمل. مواليد 11 مارس، العلاقة مع أحد الأصدقاء المقربين ممكن تظهر تقلبات أو انقطاع بالشهر الرابع أو 11 من العام. مواليد 12 مارس، تغييرات هامة مرتبطة بأحد الإخوة. أيضًا تغييرات هامة بنشاط دراسي أكاديمي، ممكن التغير أو الإيقاف والانتقال إلى جانب مهني وظيفي. الفلك بينصح مواليد 12 مارس الحذر من التسرع خلال إمضاء العقود والأوراق الهامة أو التعامل مع مؤسسات سفر أو هجرة. مواليد 13 و14 مارس، عام 2020 رح يظهر تحولات هامة على صعيد الأفكار والمعتقدات الروحية، إبحار وتوسع أكثر بالجوانب المرتبطة بقضايا المجتمع. توسع إيجابي التأثير بالأنشطة الدراسية الأكاديمية وفرص للحصول على منحة دراسية، أو تحقيق تدعيم الوضع المهني بدورة تدريبية. الحظوظ داعمة ضمن الشهر الثالث ونهاية شهر نوفمبر للبدء بخطوات هامة لها علاقة بسفر أو هجرة وزيارة أماكن لأول مرة. فرصة لبدء تواصل عاطفي على مسافة بعيدة أو سفر لتحقيق رغبة عاطفية. الحظوظ داعمة لتحولات هامة بالوضع المهني لمن يعمل بالمؤسسات مرتبطة بالتعليم العالي أو القانون أو بمؤسسات حكومية إدارية، ممكن ترقية وتحول إيجابي بالوضع المهني. تحولات إيجابية بطبيعة العلاقة مع الأصدقاء، توسع بدائرة المعارف ومساعدة من صديق، ممكن يكون في فارق واضح بسنوات العمر بالأصدقاء اللي ممكن يتم اللقاء فيهن مشاركتهم الأفكار والهموم. مواليد 15 و 16 مارس، العام الجديد رح يحمل تحولات هامة بالأوضاع الوظيفية وتدعيم المركز الاجتماعي من خلال البحث عن مهنة وطبيعة عمل مستقرة أو التنقل لأكثر من عمل وظيفي، ممكن ضمن أشهر العام الجديد. تحولات هامة إيجابية لها علاقة بأنشطة مهنية تتطلب جهد عمل جماعي وتعاون، ممكن الاستفادة المادية من الأفكار لتحقيق مكاسب مالية. استفادة مالية من الأنشطة المهنية اللي بتتطلب تواصل أو سفر قصير، استخدام أكثر من المعتاد لوسائل النقل بسبب أوضاع مهنية جديدة أو دورات دراسية وتدريبية ممكن الدخول فيها. ممكن تلقي مساعدة مادية من أحد الأخوة. الحظوظ متاحة للحصول لترقية ضمن عمل حكومي أو تحقيق تقدم إيجابي بأوراق لها علاقة بالحصول على جنسية في بلد هجرة. بشكل خاص مواليد 16 مارس، تحول إيجابي هام بهالجانب. مواليد 17 18 و 19 مارس، عام 2020 عم يحمل تحولات هامة بالأنشطة الاجتماعية وتوسع دائرة المعارف المقربة من الأصدقاء أو تلقي مساعدة من صديق. حظوظ داعمة لتحقيق الأماني والرغبات المشتركة مع الأحباء، فرصة إيجابية للارتباط العاطفي بين الشهر الثالث والخامس أو تحقيق رغبة مشتركة ضمن العلاقة لها علاقة بالأبناء. الحظوظ داعمة للسيدات من هذه الفترات لتجربة الحظوظ بالدخول بالحمل. تحولات هامة بالأوضاع الوظيفية، ممكن ترقية غير متوقعة ضمن العمل أو الحصول على موارد مالية جديدة من مشاريع تتطلب جهد عمل جماعي لإتمامها. الحظوظ داعمة لتحقيق نجاحات غير متوقعة بالجزء الأول من العام. توسع بالأنشطة اللي بتتطلب سفر وتنقلات قصيرة، ممكن زيارة إخوة أو لقاءات في أماكن سفر مع أصدقاء مقربين من القلب بعد انقطاع طويل. الفرصة متاحة لترأس مجموعة عمل أو الظهور ضمن الأعمال والأنشطة السياسية. مواليد 19 مارس، بعض التحولات السلبية لها علاقة بأوضاع أحد الأخوة
أو ممكن الانشغال بمسائل من الماضي مرتبطة بميراث مالي. أيضًا الصحة بحاجة أكثر للانتباه، ممكن الانجرار لعادات صحية سلبية. أيضًا بينصح الفلك مواليد 19 مارس الحذر وعدم التسرع بالدخول ضمن أنشطة عاطفية وعلاقات غرامية غامضة ممكن تظهر أثر سلبي غير متوقع النتائج نتيجة التهور بهالجوانب. رح نختم توقعاتنا بإظهار أهم الفترات الزمنية العاطفية والمادية لجميع مواليد برج وطالع برج الحوت ضمن أشهر العام. نبدأ بالجزء الثاني من شهر يناير، بيظهر تحولات هامة على صعيد الأنشطة العاطفية وطريقة التعبير عن الذات ضمن الأنشطة الاجتماعية بطرق فنية مبتكرة. ممكن تظهر بعض التقلبات ضمن العلاقات القائمة لمواليد ثاني عشرية بسبب مسؤوليات اجتماعية أو ظهور جانب غامض من نشاط عاطفي أو مهني للعلن، ممكن يضر بالسمعة الشخصية ضمن البيئة الاجتماعية. الجزء الثاني من شهر يناير بيظهر مساعدة مادية أو معنوية من صديق مقرب. من 10 فبراير ل6 مارس تحولات إيجابية بمصادر الدخل مع زيادة بالمصاريف المرتبطة بتحقيق أماني ورغبات مرتبطة بالمحيط القريب من الأحباء. شهر مارس وبشكل خاص الجزء الثاني إيجابي للمبادرات العاطفية وإجراء عقود زواج ومصارحة والتعبير عن المشاعر. فترة إيجابية لتدعيم العلاقة مع الأخوة والأصدقاء، ممكن سفر قصير. الاستفادة المالية من أعمال الفكرية أو توسع بالممتلكات المرتبطة بوسائل النقل وأجهزة التواصل، فترة إيجابية للشراء. الأيام الأفضل ضمن شهر مارس للمبادرات الهامة بهالجوانب اللي ذكرتن يوم 22 23 و 28 مارس. من 1 حتى 16 أبريل فترة إيجابية لتعديلات هامة على مكان السكن أو الاستفادة المادية من الممتلكات العقارية، بيع أو شراء أو إيجار. أيضًا فترة حظوظ إيجابية لتوسع بالأنشطة الترفيهية والحفلات والدعوات العائلية ضمن السكن، اهتمام أكبر بالمسائل الأسرية. من 13 حتى 25 أبريل تظهر تحولات بمصادر الدخل المالية. بينصح الفلك الحذر من التعديلات الهامة بالمشاريع اللي بتتطلب عمل مشترك وتعاون أو الأنشطة الإعلامية. من 22 لنهاية شهر أبريل بينصح الفلك الحذر خلال النقل والسفر من التعرض لتعطيلات بوسائل النقل أو أجهزة التواصل. يوم 30 أبريل سلبي لأي تحول هام بنشاط عاطفي أو مالي. من 27 ماي حتى 6 يونيو فترة سلبية التأثير بأي نشاط مالي بيتعلق بالممتلكات، ممكن تظهر بعض التقلبات بأوضاع السكن أو تحولات بأوضاع الأهل والعلاقات الأسرية. من 21 يوليو حتى 5 أغسطس آب الجانب الصحي بحاجة إلى اهتمام أكبر، بشكل خاص اللي عم بيعاني بشكل مسبق من متاعب لها علاقة بالقلب. بينصح الفلك تنظيم وجبات الغذاء وزيارة الطبيب بحال ظهور أعراض غير اعتيادية بهالفترة، بشكل خاص أول عشرية من البرج. من 21 أغسطس آب حتى 10 سبتمبر تحولات هامة على صعيد الشراكات العاطفية، علاقات الزواج أو شراكات مهنية. 20 أغسطس إيجابي لتوقيع عقود شراكة وبدء نشاط مهني بيتطلب تعاون. نهاية شهر أغسطس آب بتظهر تحولات هامة على صعيد الصداقات، ممكن انقطاع تواصل مع صديق بدون رجعة. من 12 سبتمبر لمنتصف نوفمبر فترة بحاجة لضبط المصاريف المادية وتجنب التهور بالأنفاق لتحقيق رغبات غامضة عاطفية أو مالية، ممكن تظهر صعوبة بتحقيق استقرار بمصادر الدخل الأساسية. يوم 30 أبريل سلبي لأي تحول هام بنشاط عاطفي أو مالي. من 27 ماي حتى 6 يونيو فترة سلبية التأثير بأي نشاط مالي بيتعلق بالممتلكات، ممكن تظهر بعض التقلبات بأوضاع السكن أو تحولات بأوضاع الأهل والعلاقات الأسرية.
من 21 يوليو حتى 5 أغسطس آب. الجانب الصحي بحاجة إلى اهتمام أكبر، بشكل خاص اللي عم بيعاني بشكل مسبق من متاعب لها علاقة بالقلب. بينصح الفلك تنظيم وجبات الغذاء وزيارة الطبيب بحال ظهور أعراض غير اعتيادية بهالفترة، بشكل خاص أول عشرية من البرج. من 21 أغسطس آب حتى 10 سبتمبر، تحولات هامة على صعيد الشراكات العاطفية، علاقات الزواج أو شراكات مهنية. 20 أغسطس إيجابي لتوقيع عقود شراكة وبدء نشاط مهني بيتطلب تعاون. نهاية شهر أغسطس آب بتظهر تحولات هامة على صعيد الصداقات، ممكن انقطاع تواصل مع صديق بدون رجعة. من 12 سبتمبر لمنتصف نوفمبر، فترة بحاجة لضبط المصاريف المادية وتجنب التهور بالأنفاق لتحقيق رغبات غامضة عاطفية أو مالية. ممكن تظهر صعوبة بتحقيق استقرار بمصادر الدخل الأساسية. من منتصف لنهاية شهر أكتوبر، توسع بفرص الزواج وتحسن إيجابي بأوضاع الأنشطة المهنية اللي بتتطلب تعاون. من 11 نوفمبر لمنتصف شهر ديسمبر، فرص قوية للسفر والهجرة أو تحقيق رغبة لها علاقة بأوراق جنسية أو كسب دعوة قضائية. هاي كانت أصدقائي الغاليين ختام توقعاتنا الفلكية للعام الجديد. تمنياتي لإلكن بكل الخير والحب، بانتظار دعمكم وتفاعلكم الإيجابي للقناة.